أوراق الجوافة علاج طبيعي فعال لحساسية الصدر والسعال. تابعني لو بتحب الأعشاب الطبيعية. أوراق الجوافة مش بس طعمها لذيذ، ده كمان ليها فوائد طبية رائعة، خصوصا للصدر والسعال. الأوراق تحتوي على مركبات فعالة زي السابونين والفلافونويدات اللي بتساعد على تقوية جهاز المناعة وتهدئة السعال. كمان بيحتوي على الأنثوسيانين اللي بيعمل كمضاد أكسدة قوي، وده بيساعد على تقليل الالتهابات في الجهاز التنفسي. عشان تستخدمه ضع مياه مغلية على 3 أو 4 أوراق جوافة واتركه لمدة 10 دقائق، ثم ضيف عليها عسل أبيض لتحليته. اشربه مرتين في اليوم لتخفيف الأعراض وتهدئة السعال. لازم نستشير الطبيب قبل ما ناخد أي أعشاب. في النهاية الصحة هي الأهم. اكتب لنا في الكومنتات عايز أعشاب لعلاج إيه،